السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بالصحة جيدة يا رب. انا ça va الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكره على كل حال. كيفاه يا دراكم؟ بديتو يعني في تحضيرات للعيد ولا مازال؟ واش درتو واش ما درتوش؟ شاركوني في les commentaires تاعكم. المهم البنات، ما قبل ما نبداو في la vidéo تاعنا اليوم، نتمنى تشتركوا في القناة فضلا وليس امرا. المهم بنات، الفيديو تاعنا اليوم جبت لكم مشروع يعني غير ب200,000. كاين بزاف نساء قاعدين في الدار، يعني يظلوا قاعدين مع رواحتيهم يخموا واش نديرو واش ما نديروش، شغل قاعدين برك ويفوتوا la routine تاعهم عادي وكذا. هي صح ماشي كيف كيف كيما نساء، كاين نساء يعني يقدروا يخدموا. والمهم هذه هي البنات، كاين تاني بنات وكاين اللي عندهم منحة البطالة ما راهم دايرين والو بها، راهم غير يصرفوا ويزيدوا وما بالهمش بلي منحة البطالة هذه راح تخلص، ما راحش تقعد لهم. داروا هذاك القانون جديد، ما علابالناش كيفاه راح وين راهي ماشيه. وتاني كاين نساء باعوا الذهب تاعهم باش يبنوا دارهم، كاين نساء باعوا الذهب تاعهم باش يشروا دار ولا طوموبيل ولا، وتغيظهم شغل tellement دوكا الذهب حاجة عزيزه، يعني الذهب كلي دراهم كي مخبيتهم ويزيدوا شغل تستثمري به. المهم اليوم البنات راح نشارك معكم مشروع ممكن يعني وحده تقدر تبدا هذا المشروع وتنجح فيه، وما كانش يعني وحده هكذاك شغل تقول لك انا ما عنديش راس مال يعني باش نخدم، ولا ماشي لازم يعني راس مال يكون يعني بزاف، وماشي تاني لازم تكوني عندك حانوت، ولا غير من دارك تقعدي في دارك تخدمي وعادي. كاين بزاف مشاريع تقدروا تخدموهم، راكم ياك قاعدين في الدار، ما خدموا تسترزقوا. ديري مناقش تاع ذهب روحك، كملي يعني عمري دارك، كل وحده واش يعني الحاجة. ما كانش لي surtout نساء، ما كانش لي ما تحبش يعني هكذا تعمر دارها، تبدل ديكور، تشري حاجة جديدة وراهي يعني tendance وكاع. سما الواحد يعرف كيف يمشي. وكاين اللي يعني ما راهمش قادرين للشهريه تاع الزوج تاعهم وكامل، mais تقدري يعني ديري غير من دارك، تولي تدخلي دار، تولي غير من حاجة قليله، يعني حاجة صغيرة تعاود تولي لك حاجة كبيرة وتولي تدخلي دراهم بالباكيات. سما اخدمي، عندك هذيك 200,000 ما كانش منها زعما ما عندكش حتى 1000 فراك ولا في الدار. هاد تقدري، كاين مشاريع تاع 50,000، تاع 100,000، تاع 200,000، تاع 300,000، 400,000، 700,000. المهم كاين بزاف مشاريع، يعني ما تلقاوش سبه براس المال اذا صغير ولا كبير. هذه هي البنات، ما تحقروش حاجة صغيره، سما هذيك الحاجة الصغيرة تقدر تولي لكم مع الوقت تولي لكم حاجة كبيره. هذيك 50,000 تبداي ديري بها مشروع، مع الوقت تلقاي روحك كيف 50 مليون ولا ما علاباليش شحال. تسمى ما تحقروش حاجة صغيره. هذه هي، نتوما ال défaut تاعكم تحقروا حاجة كي تكون صغيره، تقولوا ما عندها ما دير لي، mais لا لا، هذيك راح دير لك الشان ودير لك التاويل. المهم البنات، المشروع تاعنا اليوم غير ب 200,000. كاين يعني كيما دوكا وجاي الصيف، كاين اللي يحبوا يشرو les accessoires، كاين اللي يحبوا تاني جباب هذوك تاع الدار تاع 50,000 تاع هم كاينين، تروحي تشري بالجمله جباب هذوك تاع الدار وتبيعي يعني par internet ولا تبيعي لجيرانك ولا la famille تاعك. وتاني الحاجة ال deuxième هديه تاع les accessoires، تروحي تشري غير ب 200,000، تلقاي هكذا des packs تروحي تشريهم. يعني bien sûr راني قلت لكم بلي تشرو بالجمله. مثلا هذيك ال bracelet ولا يكون ب40,000، 30,000، يعني هما كيبيعوا لك بالجملة يبيعوا لك حاجة رخيصه، وانتي هذاك ب40,000 انتي تبيعيه ب100,000، اكيد ديتي يعني 60,000 فايده. وتاني كاين الساعات هادوك تاع 45,000 بال bracelet بالاخر، لازم تشري كمية كبيره، مثلا 500,000 تشري هاد ال pack تاع سوايع. وهذاك ال pack تاع السوايع يجوك بزاف فيه، bien sûr هما 45,000 الوحده، وانتي تعاودي تقدري تبيعيهم حتى ب200,000. انا des fois كي نروح نخرج نلقاهم ب200، ب150 وكذا. سما حسبي انتي، ديري حساباتك، مثلا تشري ب45,000، تبيعي غير ب150,000، زعما تشري 10 حبات، هذوك ال10 حبات شحال يجيبوا لك؟ اكي في مليون. سما عادي، هاد الصوالح تخدموهم وفيهم الربح. انتوما ما عليكم تبداو غير خطوة واحدة وربي غادي يسهل لكم الخطوات الباقيين. سما انتوما ما تلقاوش السبب اللي لازم يكون راس مال كبير ولا لا لا. ولا جبب تروحوا تشرو la série هذيك ب 200 mille، 300 mille، شرو هذوك الخفاف برك. زعما مثلا الجبة هذيك ب35,000 تجي. كاين، ما تحقروش، ما تقولوش باللي ما كانش وكذا. تروحي تحوسي في les groupes يعني تاع الجمله، تلقاي بزاف صوالح مفيدين وملاح. كاين les serre-têtes كيما دوكا العيد، كاين les serre-têtes، les chouchous، les porte-monnaie تاع بنات صغاور، ستيكان هادو. كاين بزاف صوالح يعني راهم يتمشاو في العيد، في مور العيد، في الصيف، كاين بزاف صوالح. سما ما تلقاو حتى سبه، غير روحوا ابداو المشروع تاعكم، قولوا بسم الله وتكلوا على ربي سبحانه وخدموا وخلوها لربي سبحانه، ان شاء الله ربي يوفقكم فيها. هذا هو المشروع اللي راح نعطي لكم. انا جربت وجربت، شوفوا، جربت تاع الحوايج، تاع الجبب، تاع les pyjamas، تاع جربتهم كامل، وراح نعطي لكم بعد بالتفاصيل منين تجيبوا يعني الصوالح الملاح وباسعار مليحة وكيف تبيعوهم، بشحال تبيعوهم وبشحال تدو فايده وكامل. راح نحط لكم حاجة بحاجه، ولتما نتوما دبروا راسكم، تاخذوا القرار واش تقدروا تخدموا واش ما تقدروش تخدموا، وربي يسهل لنا. هذه هي البنات. المهم لحقنا نهاية الفيديو، نتمنى تشاركوا لي في القناة فضلا ليس امرا. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.